حث الله عز وجل على تدبر القرآن، يتدبر الإنسان الآيات. ومن التدبر أن تقرأ وأن تعلم أنك المخاطب بالقرآن، فتكون وقافا عند الآيات، فإذا وجدت أمرا نظرت في حالك مع هذا الأمر، هل أنت من أهله الممتثلين؟ فإن وجدت هذا حمدت الله وسألت الله الثبات، وإن وجدت أنك مقصر بادرت إلى الامتثال. إذا مررت بنهي نظرت في حالك، هل أنت تارك لما أمرك الله عز وجل بتركه ونهاك عن فعله؟ فإن وجدت ذلك حمدت الله وسألت الله الثبات. وإن وجدت أنك مقيم على أمر قد نهاك الله عنه في كتابه بادرت إلى الامتثال وتركت فعل ما نهاك الله عز وجل عن فعله.